جامع سعال واحد من أقدم المساجد في سلطنة عمان، يعتبر أحد المساجد التراثية في نزوة، وهو ثاني جامع في نزوة بعد جامع الشواذن أو مسجد الشواذن. يبعد عن مركز المدينة 900 متر، ويقع في حارة حدان التاريخية. وبني هذا الجامع في عام 8 هجريا أو ما يعادل 629 ميلاديا. ويتميز جامع سعال بشكله الأقرب إلى حصن حربي، ولقد تعرض جامع سعال إلى عدة من عوامل التعرية، منها الأمطار والهواء وعوامل من قبل الإنسان. ولقد تم ترميمه على يد الإمام السلط بن مالك الخروصي في القرن 2 هجري، وتم بناء محراب من النقوش الإسلامية على يد أحمد بن إبراهيم بن محمد السعالي. وتم ترميمه مرة أخرى في عهد السلطان قابوس طيب الله ثراه في عام 2003 ميلادي. وفي هذا العام تم اكتشاف كنز جامع سعال، وهي قرة مليئة بالقطع النقدية الفضية تعود إلى عهد العباسيين، ولقد تم اكتشافه في إحدى جدران المسجد في فترة الترميم. ويمكنك مشاهدة القرة في المتحف الوطني بمحافظة مسقط. ولا يزال جامع سعال يقام به الصلوات الخمس، ويصلون به أهل حارة حدان والحارات الأخرى المجاورة، فإنه واحد من الكنوز التراثية الإسلامية في سلطنة عمان.